السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غنهضروا على التشحم عند الطيور وكيفاش غنتخلصوا منه. يعني غنطرقوا لبزاف ديال المحاور في هذا الفيديو. غنهضروا على كيفاش غنعرف الطيور ديالي مصابه بالتشحم، واشنا هما السلبيات ديال هذا التشحم والايجابيات اذا كان عنده شي ايجابيات. وغنطرقوا في الاخير الى العلاج ديال هذا التشحم وكيفاش غنتخلصوا منه. اذا الاخوان كما قلت في الاول، كيفاش غنعرف الطيور ديالي مصابه بالتشحم؟ اول حاجه الطائر ديالك كتقلب عليه البطن ديالو وتحت الرقبه، هنا تحت الرقبه وتحت الاجنحه ديالو كيكون فيهم تشحم بزاف. يعني ما كتعرف الطائر ديالك مصاب بالتشحم. البطن كتلقاها صفراء، نخلي لكم واحد التصويره هنا، كتلقاها صفراء ما كيبانوش فيها العروق ديال الدم. وتحت الرقبة أيضا كتلقى فيها كتل صفراء. وتحت الأجنحة ندوز دابا الإخوان للسلبيات ديال التشحم. بزاف ديال الدراري كيعانيو بزاف من الجهوزية المتأخرة للإناث، وهذا بسبب التشحم وقلة قلة البيض المخصب. يعني كيلقى في العش بيضة أو بيضتان هما اللي مخصبين والباقي كامله غير مخصب، وهذا أيضا بسبب التشحم عند الذكر. التشحم كيمنع الذكور من تلقيح البيض كاملا، وعند الإناث كيمنعهم من الجهوزية المبكرة والجهوزية للتزاوج. يعني الإخوان هاد الشيء كيأثر بزاف على فترة ديال الإنتاج. يعني الإنتاج ديالك آه، ما غاديش يكون جيد إلا كانوا الطيور ديالك مصابين بالتشحم. ودابا غنقولوا الإيجابيات ديال هاد التشحم. الإيجابيات ديالو كينفع الطيور في فترة ديال البرد، حيث كيوقيهم من النزلات ديال البرد. يعني كيمنع الطيور انها تتعرض لبزاف ديال العوامل الجويه. وايضا مفيد بزاف في فتره غيار الريش، ومفيد عند الفراخ ولكن بنسب قليله. يعني ما يتعرضش الطائر ديالك للتشحم بنسبه كبيره، حيث انها كتكون مجموعه من الكتل ديال الشحوم في البطن ديالو، كتاثر ليه على الكبد وغيرها من الاجهزه ديالو، كيتعرض لامراض خطيره. ودابا الاخوان غندوزو للعلاج. يعني كيفاش غنتخلصوا من هاد التشحم ونجعلوا الطيور ديالنا جاهزه للتزاوج وتعطينا فراخ كثار في العش، ونحصلوا على موسم تزاوج جيد جدا. اول حاجه غنديروها، طائر صاب بالتشحم غناخذوه من القفص ونديروه في قفص كبير. يعني قفص كبير باش يتحرك فيه ويحرق يحرق كاع دوك الشحوم اللي عنده في البطن ديالو والجسد ديالو كامل. ونديرو وقفه جهه الاكل ووقفه جهه الماء باش نبززو على الطائر انه يطير من هنا لهنا. يعني نبززو عليه كثره الحركه الا بغى يشرب ولا بغى ياكل. وايضا الاخوان الحبوب المتوازنه، يعني حبوب البراقه خاصها تشكل 75% من الاكل، عاد خلطه الحبوب كتشكلها 25%، باش نخلقوا نوع من التوازن للطيور ديالنا. ومن الافضل خلطه الحبوب انك تصايبها انت براسك، تجيب عينات من الحبوب وتخلطهم، وديك الساعات غتكون عندك خلطه حبوب متوازنه للطيور ديالك. الطائر اللي مصاب بالتشحم ما نعطيوش البيض لفترة 15 يوم حتى يتحيد منه داك التشحم، لأن البيض غني بالبروتينات وغيرها من الدهون. خاصنا ما نعطيوش للطائر ديالنا باش ما يزيدش عليه التشحم. في فترة العلاج والتخلص من التشحم ما نعطيوش البيض نهائيا حتى تصفى الكرش ديالو ويحيد منه التشحم. في هذه المرحلة هذه غنقدموا للطائر ديالنا قطرات من خل التفاح في المشربية، من 5 قطرات إلى 6 قطرات في المشربية، باش يساعدوا في تنقية الجهاز الهضمي ديالو ويتخلص من التشحم. لأن الخل كيحرق ذاك الكتل ديال الشحوم اللي كاينه في البطن ديال الطائر ديالنا، وكيصفي ليه الامعاء ديالو. واخر حاجه غنقدموها لهاد الطائر وهي سلطه ديال الخضر او الفواكه. خاصنا نقدموا الخضر والفواكه للطائر ديالنا 2 مرات في الاسبوع. يعني نعطيوه الخيار ولا يعني سلطه ديال الخضر اللي كنقدموها عاده للطيور ديالنا، غنقدموها لهاد الطائر 2 مرات في الاسبوع بكميات يعني قليله، ماشي كميات كثيره، باش ما يتعرضش هاد الطائر هذا للاسهال لا قدر الله.
وخصنا عاوتاني نعالجو الإسهال حتى هو، يعني خصنا نقدمو ليه الخضر والفواكه بكميات قليلة، ونخليوه في هاد القفص الكبير باش يتحرك مزيان، يعني باش يتحرك ويحرق الدهون اللي متكدسة في البطن ديالو وتحت الأجنحة، يعني في الجسد ديالو كاملو يحرقهم في هاد القفص. لأن كثرة الحركة كتساعد الطائر باش يحرق الدهون ويكون عنده جسم مناسب، يعني جسم اللياقة البدنية ديالو تكون عالية. هادشي اللي كان الإخوان في هاد الفيديو ديالنا ديال اليوم، يعني تطرقنا بزاف ديال الحوايج، منهم كيفاش غنعرف الطائر ديالي مصاب بالتشحم. قلنا اننا كنقلبوا البطن ديال الطائر وتحت الرقبه، يعني تحت الصدر، فوق الصدر ديال الطائر وتحت الاجنحه هنا كتكون كتل ديال الشحوم. وخاصنا نراقبوا الطيور ديالنا خاصه قبل فترة ديال الإنتاج، يعني قبل فترة الإنتاج خاصنا مراقبة جيدة للطيور ديالنا باش نحصلوا على إنتاج جيد في السنة، وإن شاء الله الطيور ديالكم تكون في صحة جيدة. وقلنا أن الطيور لما تتعرض لهذا التشحم خاصنا نعالجوه، يعني خاصنا نعزلو الطائر ونديروه في قفص كبير باش يبقى يتحرك بزاف في هذا القفص، لأن القفص الصغير هو اللي كيتسبب للطائر في هذا التشحم هذا. كنعطيوه البيض والخلطات ديال الحبوب اللي كتكون كثيره فيها الحبوب السوداء، وهذه الحبوب السوداء هي اللي تشكل خطر على الطيور ديالنا، حيث ان هذه الحبوب السوداء كتاثر على الكبد وغيرها من الاجهزه الهضميه ديال الطائر. خاصنا نقللوا فيها، وخاصها تشكل 25% فقط. حبوب البراقه خاصها تشكل 75%، وحبوب السوداء خاصها تشكل 25% من الخلطه، وكنخلطوهم مزيان وكنقدموهم للطائر ديالنا. ومبقاش نزيدو الحبوب بزاف في المأكلية، حتى تخوى، يعني حتى تخوى المأكلية عادي يمكن لينا نزيدو ليه، حين الطائر لما تعطيه المأكلية مليئة بالحبوب كيعزل الحبوب السوداء وشوية ديال البراقة، وكتزيد ليه انت كتصوت على داكشي وكتزيد ليه عاوتاني كياكل الحبوب السوداء وشوية ديال البراقة، تما فين كيكون عنده خلل. خاص تيسالي المأكلية ديالو، عاد ديك الساعة يمكن ليا نزيد ليه عاوتاني الحبوب. هادشي اللي كان الاخوان في هذا الفيديو، كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. والى استفدتوا معنا في هذا الفيديو ما تنساوش اللايك، ولا عنده شي سؤال خليه لنا في لي كومونتير، ولا يمكن ليه يتواجد على انستغرام غنخليه لكم هنا ولا في صندوق الوصف. وهادشي اللي كان الاخوان في هذا الفيديو، كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.